من جديد نحييكم في الجزء الثاني من برنامج احكي بالون. الحديث لا زال مستمرا متواصلا حول الجمعية العامة للفاف وحول الديون المتراكمة وما حدث وما تلقى بفتح التحقيقات ومن المتسبب بقول في اهدار المال العام. زهير جلول، قلت قبل نهاية الجزء الاول بانه هذا التراكم ليس تعهد حاليا، والبعض يرجع ذلك لعهدة سفيزف، العهده اللي كنت متواجد فيها طبعا انت كمدير في المديرية الفنية رفقه مصطفى بسكري. Non، انا ما نقدرش ندخل لك في الامور تاع التسيير، ولكن احنا انا عارف نهار كي جينا الاتحادية كانت ديون كبيرة عند بزاف، كان على راس الاتحادية كانت ديون كبيرة بزاف، ماشي شويه. ولهذا تماك اللي دار sponsor تاعو مع سوناتراك و un autre sponsor aussi، je pense، اللي خلات باش الاتحادية تتنفس شويه. ولهذا نقول لك اليوم انا الشيء اللي ما عجبنيش بكل صراحة من l'assemblée générale انك tu te transformes au bout de 3 mois من مشروع كان مشى، un bureau d'études a été désigné، l'étude a été faite، bureau d'études سلك، les plans ont été faits، قال روحوا vers l'hôtel. انا بالنسبة ليا il ne fallait pas، ما نقولش le président قال خير الدين زطشي علاش تراجعت المسمو، انا نقول نحمل المسؤولية l'assemblée générale. علاش au bout de 3 mois تراجعت على قرار اللي انتخبته il y a 3 mois واللي تتشوف فيه العيوب؟ للاسف. هذا اللي non، حبيت باش لكي نسن العادات الحميدة انه l'assemblée générale تسترجع sa propre souveraineté، تخرج من رفع اليد. ما معناها اليوم تقول لي سي كمال باللي le bilan a été approuvé à l'unanimité؟ Qu'est-ce que cela veut dire؟ سمعنا le bilan، la certification du rapport. Est-ce que تعرف باللي le commissaire aux comptes من هو المسؤول الاساسي والحقيقي امام العداله؟ هو le commissaire aux comptes. كون يعقب اشياء مخالفة للقانون. ماذا قال le commissaire aux comptes؟ Le commissaire aux comptes a certifié le bilan. ما على بالناش واش هما les réserves، ولكن les réserves ربما تكون elle peut être levée. زاجلو، pour les centres de formation تاع المديرية الفنيه، هل نقول المشروع كان خطا بكل صراحة؟ بصح lequel تهضر؟ المشروع تاع السابق اللي كان تاع خميس مليانة وتاع سيدي بلعباس. شوف يا سي كمال، لأن البعض يتحدث يقول لك الاندية هي اللي تتكفل بالتكوين وليس الاتحاديه. لا لا، je suis d'accord معك، ولكن اليوم عندما الاندية ما توفيش كما يقول لك بالعمل تاعها وما توفيش بالعهد تاعها باش تدير التكوين، اليوم الاتحادية لازم تصيب حلول. احنا كنا حنبداو بربعه، ولكن في مدى متوسط ومدى بعيد نوصلوا حتى 14 باش كما يقول لك les jeunes تاع l'Algérie. اليوم المشكل، حنا نتكلموا على المشكل المالي ونتكلموا على المشكل التسيير، المشكل الصح ما تكلمناش عليه، هو المشكل التقني. اليوم le football amateur وراه ها هو المشكل. اليوم le football، هاد المشاكل اللي راهي تصرى اليوم تاع البرمجة au niveau des jeunes، البرمجة au niveau des seniors، le football amateur، le football féminin، le football scolaire، le football كذا وكذا وكذا، هاد الامور كاع ما نتكلموا عليها وهما صح. اليوم رانا نديروا الجمعية العامة والاموال وهذا الشيء باش نديروا le développement du football national. اليوم le football، développement du football national راهو بعيد، ولهذا لازم نعاود نرجعوا. ولهذا نعاود نولي للسؤال تاعك سي كمال، علاش قلنا نديروا les centres de formation؟ علاش؟ باش au moins on va essayer Je parle de la compétence parce que تهضر جلول على le développement du football، la mission principale de la FAF. تسمح لي سي كمال، انا bien sûr que le football amateur. انا بالنسبة لي l'assemblée générale تعاوز تسترجع سيادتها. كي ترجع يا سيادتها هي اللي تحدد المفاهيم الكبرى لل football. تروح vers des centres de formation، كمل فيها. قلتوا نديروا اوتيل، كمل فيها. Mais hôtel non، centre de formation non. دوكا يجي un autre président يقول ni les centres de formation ni l'hôtel، نروحوا نديروا الفلاحة parce que القمح السنة راهو يجي في الصحراء، يروحوا يديروا القمح. لا لا، انا تتكلم قبيلة كلمة عجبتني سي رشيد على cahier des charges. انا ماذا بيا اليوم لهاد l'assemblée générale وعلى راسهم سي وليد صادي، les clubs nationale 1 يديروا cahier des charges، chaque club لازم يكون عنده un centre de formation، chaque club. جيد. هذا هو الحل تاع ال football. 2010 كاين قرارات، كاين قرارات الرئاسيه. بسم الله، حبيت نقول هذه قرارات الرئاسيه. والله القرارات الرئاسية تاع 2010. جيد جيد. غائبة في أزمة الفريق، نتائج متذبذبة، تشكيلة متواضعة، حالة اللا استقرار في الفريق. نعم، باش واحد يدي حقه، كل واحد يدي حقه، ولكن كاين طريقة اليوم. طبيعة الحال. ابعاد اي مسؤول فشلت في مهامك اخي، تقدم الاستقالة ولا الاقالة وتغادر، وماهيش نهاية العالم. سي مسعودان، c'est malheureux pour un club، اسمح لي، كان في l'avancée l'USMA après CAF و après Super Coupe contre الاهلي اللي زاد دار Champions League. OK، كنا نستناو l'USMA طموح اخر، بمشروع اخر، باشياء احترافيه، لكن للاسف دير لقبين، تعاود تولي دير pas القدام، تعاود تولي 10 اللور، et ça c'est pas juste. Qui a cassé la dynamique هذه؟ انا بالنسبة لي l'USMA العام اللي فات مع بن شيخه كانت sur la lancée، sur une dynamique. اليوم انا نقول، نهضر على الاداره، ما نهضرش على الانصار، يلومون انفسهم. بن شيخه كي جا وكمل وقبل le principe انه يكمل ودار un programme، je ne pense pas que بن شيخه ما حطش برنامج، par exemple un recrutement joueurs وامور. حط un recrutement وقال انايا لحقت لهذا المستوى، وسمعت انا، سمعته انا شخصيا، قال لحقنا لهذا المستوى، il faudrait pas que نخطيوه، il faudrait aller de l'avant. Pour aller de l'avant, il fallait un recrutement, un bon recrutement. عمر. فإذا به بن شيخة يغادر. أنا بكل صراحة حتى مغادرة بن شيخة في وقتها لم نفهمها، يعني صراحة، هل كانت من الإدارة، هل كانت من تهديد كما قيل لنا، أو هل كان شتم، أمور من هنا. اليوم نفس الشيء يحدث للسي قريشي. نقول وين رانا رايحين بهذا l'entreprise de Serport؟ انني نتبع في les fonds تاع l'USMA، اقسم لك بالله سي كمال، مناصرين غير يديروا في اقتراحات، ما شاء الله، اقتراحات من نوع الرفيع بالنقطة واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، و à qui de droit. لكن عبد الحق بن شيخ اللي يتكلم. يحكمها قانون انه الجمعية ما عندهاش الهدف تاعها انها تدير الارباح. الاموال اللي تسير بها الاتحادية هي اموال الدولة الجزائريه، حتى وان كانت اموال تاع sponsoring. انا هذا الكلام هذا تاع ديون وما ديون وخلى في الخزينة وما تركش في الخزينة على جمعيه، هذا كلام لا معنى له. اليوم احنا نتكلم نتاع على التحقيقات وعلى الامورات. ما يخفاكش سي كمال، dernièrement انه رئيس الجمهورية عندما انتخب وقع مشكل كبير في التسيير الاقتصادي في البلاد، وقع ركود، عدم المبادرة للمسؤولين على المستوى الاقتصادي وحتى الاداري. المهم رئيس الجمهورية بدل وغير القانون. ودار القانون وحدد المفهوم الفساد وحدد مفهوم la fraude وحدد المفهوم تاع الخطا التسييري. صح، ما معنى الخطا التسييري وما معنى الفساد؟ احنا اليوم كي نتكلم والله نسمع اليوم في الوسط في les réseaux sociaux وكانه فيه فساد. الفساد يروح للمحكمه. نقولوش ما نبداوش نروج لكلام يمس بسمعه الناس، يمس بسمعه المسيرين السابقين. أكيد. وهذا الامر هذا بالنسبة لنا احنا كمسيرين سابقين احنا نرفضه، انه الانسان اللي عنده ثغره او عنده ثغره ماليه يروح سي كمال، انا عندي تساؤل باقي. تفضل. فاتت l'IGF على FAF وفاتت une commission de la présidence على FAF وندار un audit interne. وراهم الملفات هذو؟ اذا كانت فيه ثغرات واذا كانت فيه خروقات ماليه تروح للعدالة هذه. انا بالنسبه لي كمسير، بالنسبة لي كمتابع، اسمه انا بالنسبة لي ما كانش هذه الخروقات. رشيد رجاج، كيف تعلق؟ طبعا 700 مليار هي الديون المتراكمة على كاهلي الكاف او الفاف. هذا هو. انا نقاش مفتوح. ماشي. اني شوف، هذه هي la problématique اللي احنا مطروحة فيه. انت سميتها باللي هذا تابع لفلان وهذا ودي هذا الحقيقة. المرض. لا لا لا، هذا المرض. هذه وحنا الحقيقة. طحنا، انا سميتها الثنائية المقيته، الثنائية القاتله، الثنائية اللي قتلت ال football. هذا راهم هذو جماعة زتشي، هذو جماعة زفزاف، وهذو جماعة روروه. احنا بغينا انه يكون un dépassement. الانسان اللي يجي، انا بكل صراحة عجبني الحال نهار في ال premier discours تاعو تاع وليد صادي، قال انا يدي مفتوحه، يدي مفتوحة للجميع، je suis ici en tant que rassembleur، انا جيت للم الشمل. Très bien، c'est un jeune، وقلنا c'est bon، il n'est pas atteint du virus تاع هذاك المرض تاع بن مسك. فاذا به اليوم نلاحظ انه الناس جا un entourage من هنا، نحي فلان ونحي فلان ونحي فلان ونحي. انا كنت معجب بكل صراحة انه اليوم اللي تقدموا الاعمال كنت نتبعوا فيهم امور جماعة la DTN. معليش انت هذو الناس راحوا امور، mais il faut du moins continuer sur le bon travail. الحاجة المليحه قرديها والحاجة اللي مش مليحة تنازلها، mais احنا بقينا نكسر في بعضنا البعض. وهذا نقول لك برك، هذه هذا الشيء. يخلينا نبقى دائما وابدا ضعاف vis-à-vis يا سي كمال. انا نهضر، انت راك تكلمت على فساد. انا راني قلت لك انا l'inspection l'IGF فاتت au niveau de la Fédération algérienne de football. انا اللي قلت لك سمعت انسان في يهضر و c'est un commentateur، c'est un journaliste، يهضر في les détails، ce qu'il y a à l'intérieur. est-ce qu'il est habilité هو؟ est-ce que هو مؤهل باش يتكلم على شيء؟ انا قلت لك ça fait une année وحنا نسمعوا في الدعايات، سرقه، ثغره، دورت امور من هنا، وحنا nous savons très très bien que tout cela relève de la justice. انا روح للعداله، انا باغي تروح الامور للعداله، تتكشف l'affaire تاع بيوما، تتكشف تاع les maillots تاع 2 تاع 2 millions d'euros، تاع 700 مليون. انا nous aimerions bien qu'on نعرفوا باللي هذه الاشياء هذه راهي موجوده، اما ان نبقى نصرح فيها à chaque fois اللي à la presse باش نطيشها l'opinion publique، انا je suis contre ça. انا نروح la justice. احنا نتكلم على المفردات يا سي كمال. ما زيدش نهضر. اذا قال كاين ثغرات واذا كاين سوء تسيير واذا كان، لا سامحني. انا وين صرفوا؟ وين صرفوا؟ يا كمال، راني قلت لك انا trois inspections فاتوها، فاتت واحدة من la présidence، واحدة من l'IGF و l'audit interne. احنا رانا ما شفنا والو، ما سمعنا والو. احنا نقولوا الديون، الديون كما قال لك رشيد، هو عادي عادي يكون لك ديون ويكون لك مداخل ويكون هادو وكل راهي اموال دوله، حبينا ولا كرهنا، c'est l'argent، c'est les deniers publics. maintenant est-ce que لا كان كاين فساد، انا نحوس في المفردات، في المفردات، c'est-à-dire في la prononciation، في le concept en lui-même. لا كاين fraude، اذا كاين corruption نتفاهموا، واذا كاين سوء تسيير يقولوا لنا كاين سوء.